يا مكة وين راهي قعدة رمضان، راحت بنت زمان partage عليها j'aime، لمة الحباب كان يا مكة. الحاج الخضر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات bizarre. يا الحاج الخضر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات bizarre. عيلة هايتك la connexion نهار وللحاجة ما تبالك، فاميليا كاع profil. صباح الخير يما. واش راكي؟ صباح الخير، صباح الخير بيبي. لاباس؟ ها ما راك تشوف راني مع الحوايج ومن بعد الفطور ومن بعد وانتيا. والله الحمد لله. لاباس، راك رانا. مليح؟ واش والله ماني مليح يا يما كاع. واش كاين غير الخير؟ مرتي يا مالكي، مرتي عيطت لي البارح في سكايب. واش راهي مريضة؟ ماهيش مريضة يا يما. تشومرت لهيه. تشومرت؟ تشومروا في الماريكان نتوما؟ ايه خليتها بلا مصروف يا يما، ودراهمي كاع راحوا في البي. كي جيت عيطت لي البارح قالت لي باللي ما قالت لي خليت لي في حالة، قالت لي راني من كوبا. واش تحب نقول لك انا؟ دوك الدراهم لازم نبعثوا لها دراهم منين؟ انا ندبر راسي يما، دوك هذا الحاج يفريها لي. ياه الحاج ولا طعنا ناكلوها ولا ملاح؟ الحاج ياخذ دراهم من يخلي وليدو يما، يخليني هكذاك من كوب. جيتو امريكان باش يخليني هكذاك عقلي عند مرتي. انا كنت ماذا بيا نريح معاكم انا، بصح كي ولات هكذاك والله. هاك بيع هادو ودبر بهم امورك وروح وبعث لها في جيبك باش يشوفك ولا غير بصاني. دوك نروح نقلبهم دولار يما نبعثهم لها. بصح وشنو المرة الجاية كي نجي امريكان نجيبهم لك معايا. ان شاء الله يا وليدي. نرجع لك دراهمك ان شاء الله. ان شاء الله يا وليدي غير تتهنى. يعطيك الصحة يما. روح يا وليدي. يعطيك الصحة. يسلمك يا وليدي. امريكان شاع امريكان دراهم ما كاش، المراة تعيط. واش هذا الجيل هذا عايش امريكان والدولار وما عندوش même pas تفهم والو. والله ما تفهم يا ربي العزيز. عيوني هاد الدراري نعيا. واش؟ ها مع النشير ومع الشخير. لا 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 مع النشير. راك تشوف حوالي وتشوف. وين راك نمزعق من هذاك البتيه واش كان يدير معاك؟ انا جاي يسقسي مسكين ويشوف. على بالك داك خاطرو شوية، راهو يدور يقصر معايا شوية ونضحكو شوية ويروح. شبيك؟ ها؟ شبيك؟ ولا راني مع الحوايج ولا غير عياوني الحوايج. هيا bon de toute façon راني رايح للسوق. قولي لي واش خص باش نقضي، خاطر راني تلفت لي مانيش عارف واش نقضي. قولي لي. حاج جيب لنا دجاجه، جيب لي شوية viande hachée، الزيت، الملح، الفلفل الكحل، شوية بصل، البطاطا، شوية خيار باش نديرو شلاضه، طوماطيش ما تنساش، طوماطيش على بالك، وطوماطيش تاع البواطات وتاع نجيب لك السوق. كيف تجيب لي السوق؟ كل السوق كل نجيبه، علاه ما نجيبوش هو ثاني يجي ياكل معنا هنا. يا سبحان الله، كان ما كان والو، مال الكوزينة نسكروها، علاش راهي محطوطة؟ نديروا لها السيمه وخلاص. لا الكوزينة راهي مفتوحة، ما فهمتش. الملح كاين. الملح بقى شوية. voilà كي كاين الملح c'est déjà beaucoup. الجافي الجافي كاين، نشاشف كاينين، باليات ما حبيتش تجيب لك باليات، ما حبيتش تجيب لك باب. اليوم نقول لك حاجة، نجبد السنطره تاعي اللي قدم جهة الفرن ونطرطق له راسه، والله نفلق لكم راسكم اليوم. ما كانش القضية وما رايح للسوق انايا، والله مار منك ما نقضيش. ما كانش كلش، ما كانش الفطور ثاني خلاص. هيا كي يصوموا نشربوا الماء والدقله وخلاص، كي صحاب الصحراء ننحقوا كي الجمل. ها الماء والدقله مليح، الدقله كاينه، دوك نجيب شوية دقله وصاي. ما كاين لا سكر لا قهوة لا ويشي هذا، لا راكي مرا في الدار. ربك يقول علاش راكي مرا في الدار وانا على راني ناكل وحدي، ولادك ما يخلوا والو يروحوا الكوزينة. شوف ولا جاز واحد براهي يا وليدي نقول له واش جعت شوية. non هذاك راه جاب لي جوع قديم تاع الماريكان، هذاك راه جايني من الماريكان بجوع قديم، لا اله الا الله محمد رسول الله. 15 سنة من اللي راح وراه بغا ياكلني انا، هذاك البارح كراعين جبت فيه من جهته. انا نقول لك حاجة، نروح اليوم راني سخفان على الخرشف والكرم. اليوم ديري لنا خرشف والكرم، غلي الخرشف وديري الكرم، غلي الكرم، ندير لهم ريجيم. يا اخي الكرم قال لك يمص، هو الدخل عليه كرمب وجعده، كرمب وجعده، كرمب وجعده. الشيح ديري له الشيح باش ينشف فمه، يحبس شوي. ديري له الشب، ديري له الشب في الماء باش ينشف فمه يولي ما عندوش البنه. ها صاحبي هذا راه عنده الحواس الكل قلعوا له. يا ربي يا ربي، كنت تشوفوا شي يحيي في الليل يا الحاج انت ما تشوفيش قشي مع قشو، خاطش يقدر قشو ياكل قشي. قال درتي مسكينه خفيفة رعيفه، وذاك التريكو تاعو surtout ذاك لانشرتي معاه السبادريه يقدم لك من الخيطه تاعك. هيا مالا راني رايح. روح روح الحاج، هو ولادو هبلوني هبلوني. مساء الخير جاتي العزيزة. بختي ça va؟ واش راكي لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. هذه وانتي؟ غيبه. ça va ça va، والله غير مع الشقا تاع الدار، الله غالب، على بالك لازم نوقف. ولاش رايحة هكذا دوك؟ والله العظيم comme il fait beau قلت نروح الصباح، نروح نسوق، نجوز عليك. اه خميس، انا والله غير الصباح مسكين ناض بكري الحاج، قضالي من كل شيء وحطوا لي في الكوزينه، عندي كلش. معليش، ما تحبيش نروحي نحوسوا تحويسه؟ كيفاش نروح نحوسها وخلي باش نبدا نوجد الفطور، وعلى بالك الحاج كيفاش. alors نقول لك حاجه، والله العظيم غير راني هنا ما نقدرش، والقضية انا عندي الحمد لله. ايه رانا كيف كيف، mais على بالك باللي في رمضان لازم الواحد يخرج ويتشهى يا اخي، ساعة ساعة تبان لك حاجه. صافي، انا واش نشهى يجيب لي الحاج. هيا خلاص اسيدي، مالا انا نروح ونخليك ومن بعد نجوز العشية. هيا خلاص. كي راكي؟ ça va. صباح خميسه. صبحت. والله غاية مدام. الحمد لله. ما كي راكي؟ لاباس لاباس الحمد لله. والله غير جيت نديها اني رايحة ال marché. لا لا، كيفاش انا هنايا؟ انا اختي العزيزه، جارتي واختي، راك فاهمه، وصاحبة امها، راهي ال marché marché والناس صايمه والمخدره، ما يعرفوش يهضروا منا يهضروا معاك. وانا لا لا، انا نقضي لك، انا نقضي لك. معليش، ما تشقيش روحك، موالفه. يا ودي والله غير نروح نقضي لك، انا نعقل، انا غير قولي لي قولي لي. ربي يعيشك، مالا هاك تشفى يا اخي. اه نعقل، la mémoire قعدتي في la mémoire. خلاص، هاك هذه هنا راهي محسوبة 4 مليون. ها بيت في la mémoire. هذه ما نروحش في الحانوت ولا نكري لك الحانوت؟ لا لا، شوف، لا، القضية نتاع aujourd'hui. هذا قضية تاع رمضان كامل. non، تاع اليوم. تاع اليوم. d'accord، شوف، جيب لي دير لي 2 كيلو de crevettes royales اخي. ها رمضان، ها الناس اللي تصوم. انا ما جاوش بابك يا اخي كروفيت. حقا جاب لنا. d'accord. انا كروفيت. ايه، واحد 2 ولا 3 كيلو merlan. اه merlan. d'accord، deux belles pièces تاع espadon. pièces. Oui. deux pièces cuisine، صح. voilà، و un petit peu de rouget هكا نديرو frit. rouget. بصح شوف يوسف، اكد لي على la viande hachée parce que ما ياكلش البوراك، بشير اليوم يقتلني. اه باش يبغي البوراك. آه، البوراك و fraîche. اه fraîche. fraîche. ما crème fraîche. وانت يا البوراك تاعك، احنا البوراك تاعك نديرو بالفول والخيار وكاع. على بالي، قالت لي. غلست غلست. قالت لي. تقول راني تقول. انا عرفها طيب طيب، جرب طيب. لا عرفها، لا لا الحاج. على بالي. انت على بالي. الحوت ال rouget. حنا ولا غير شبعناه، كيف خلى لي راه يخلص الفريجيدير. كاين عندنا الخيار. خلاص. خيار en sauce. لا لا، ماشي خيار. خلاص. زيدي، ما زيدي معليش. والو. شوف، في طريقك خلاص مع الخرجه تاع ال marché يا اخي، جيب لي شوية فاكهه. خلط لي un petit mélange de تونة، banane. كلش، des fraises، kiwi. kiwi. ça dépend واش كاين، des pommes، و surtout les avocats، نموت على les avocats. عندنا ما يطلقي مع راجلك. يجيب بابا. اللي درناهم في الحريره les avocats، كي نديرو حنا نغمسوا ب les avocats. d'accord. الله يحفظك. خلاص. هذا مكان. ما تنساليش، parce que على بالك بلي انا يحب les avocats وتعرف البشير. صحيح. تعرف. ماشي الحكومة اخويا، الحكومة ياكلوا les avocats كيفنا احنا، الحكومة ناكلوا كيف كيف. voilà. ربي يخلينا الحكومه. صح. ان شاء الله. ان شاء الله. alors tiens، وما تنساليش خليني هنا صرني نستنى les مع avocats. les avocats. جيش قاضي البحث، لا ما كان صح. يا قصة. على بالي على بالي، ربي يخليه الله لك. يسلمك. على بالك يعيشك. بلي نموت عليه. على بالي. الحومه كامل تشكر فيه. الله الله يبارك، يسلمك. جاب لك ربي واحد الوليد. لا. ولا داك النسيب. شريكي، تكون سمع لك واحد الاغنية دايرة حاله في ماريكان، فهمت؟ العراس كاع بها، اسمع. ابعث ابعث. اسمع. با با با. هشام سمعتي تاع ماريكان، اسمع. tourbillon دير troisième براهيم، دير troisième. نقص براهيم، barrage نقص. اوه. دير واي. هذه غير هكا براهيم. شفت مع رمضان كيفاش؟ براهيم، قول لي. oui. انت في امريكا les acteurs هذوك تلاقاهم normal؟ كيفاه؟ دارك تلاقى les acteurs في امريكان؟ آه، تما كي acteurs normal عادي، شفت انا كيفاش قط يجوز normal، تماك normal les stars. على كل حال راك سلكت، راك سلكت. bon، فهمك عفسه، these rings، راك تشوف هاد الخواتم؟ Parce que انا من داك الحاج يفيليني، خليهم عندك in the pocket. حط، تشوف، بالعقل بالعقل عليهم، بالعقل بالعقل عليهم. هيا من بعد ابراهيم، تهلا في روحك. ريح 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 ريح، وراك رايح؟ انا راح نقرا الحاج. وين تقرا انت؟ كنتاش قريت؟ خدمت ولا قريت؟ وين تقرا؟ واش تقرا؟ واش راك دير؟ ماركيت روحي في المدرسة العليا تاع الهندسة المعماريه. شاطر شاطر. دخل يدك في جيبك، دخل، طلع طلع واش. ما عنديش جيوب. ها من هي؟ دير يدك، دخل يدك. ما حبيتش تدخل الحاج. دخل صبعك، نحي صبعك ودخل، هات لنا. هات المدرسة العليا، جيب واش كاين في جيبك. باش تفتح. اعطيني. هذه هي المدرسة العليا، عطاها لك المهندس الكبير اللي هندس سمو مع الصباح. ابراهيم، انا نتعب ونشقى منا، جايني انت من الماريكان، انت اللي تعطيني، انت اللي تنحي الذهب تاع امك وتبعث لامها. الله غالب يا بابا، انا لو كان ما حصلتش انا ما نديرش هكا، انا ما نقولش يما اعطيني، الله غالب عطات لي برضايتها، انا ما ديتلاش موس في الرقم. ماشي برضايتي، انا اللي نمدلك، demandيني انا نشري لها. الحاج God give me you take me. شنو هذه God take me؟ ما take meش يا سيدي. ربي عطاني انت تدي لي الحاج. Shame on you الحاج، shame on you. فيها حسابات، واش من shame on you فيا ولا واش؟ لا يعني ما ça se fait pas. لا ça se fait، شاش من هذه تندار قشي ودراهمي، وانا اللي نقول او عنده الحق الحاج. بلعت فمك يا اي بصح انا ما انا الحاج راني بشي ثاني، انا الله غالب تزيرت مرتي في ماريكا، انا حاصله الكارطه جبتها انا، لو كان ماشي هكذاك انا ما نحيلهاش. واش من كارطه؟ carte gold تاعي فيزا. وين راهي؟ ما عندي هنا. وعلى ما جبتش الدراهم؟ اي جبتوهم لي en dinars الحاج، انا ما تساعدنيش، يدوا معايا 10%. عطيهم لي ليا، واش دخلك؟ انا تساعدني، مد لي الكارطه نجبد انا، ما يحسبوا لي 1 1 1 نديها. 1 1 نديها، واش دخلك؟ غير راح تمدهم لي ليا، مدهم لبويا، كان نعطي لهم كارطه تاع الدولار يعطوني الكارطه تاع الدينار. ساعفوا الحاج، هذا وليدك normal ما. انت déjà راك حكمتك متلبس، نعيط للجدرمي هذوك يدوك، والله غير نجيب جدرمي نقول لهم الذهب اللي سرق لي الذهب تاع مرتي. هذا معانا هذا parce que لقيت الذهب عنده. ما نعاودش الحاج. داخل في وسطو نتايا، ندير لك القهوة في راسك. خلاص هذاك تحلف نحيها لك، والله غندير لك القطران. déjà العشية نحي لك شعرك قبل الفطور، والله غتقعد معايا في الطابله شعر كيما هذا، غندخلك في البرمة. ما نعاودش يا الحاج خلاص. هاو نصرفقو من كنت رايح انا منا ولا منا؟ جيت منا نروح منا، منا نروح منا. عاودنا هذيك تاع كوكو. عجباتك ها؟ هايلة fort. With the coco. Coco. On n'a pas le choix. كاين غير اسكالوب. ايه فرحات يزي. كاين غير اسكالوب. ايه فرحات خويا. هاي احشم شوية، هذه دار صاحبي. مش ذلك انا ندير هنا l'échographie تاع الشطيح. يا اخي انت plombé، لا راك تشطحك فرحان. راني فرح الحاج فرح. واش بيك اخويا؟ راني لقيتها. اش لقيت؟ La fuite. الحمد لله هنينا. وشي الحاج لازمني سلعه. سلعه لازمني سلعه الحاج، لازمني رطل سيمة بيضاء ورطل سيمة كحلة ورطل viande hachée غرمي. واش دخل ال viande hachée في الوسط يا سيدي؟ واش دخل ال viande hachée في la panne يا سيدي؟ او سيمة بيضاء معليش، كحلة ماشي، ال viande hachée علاه؟ لازم la panne تاكل. لازمني ثلاثة بوراكات الحاج. ليك انت؟ هاي الشمه انت تاكل باش تنوض la panne وتجبد لي لازم ال viande hachée قدامي. ما على بالكش بلي عندي مشكل مع ال viande hachée انا. معليش الحاج والله ما راك مهبول. العام اللي فات اللي قال لي كيلو viande hachée على بالك وراه ولا وراه؟ راهو في الحبس. شارعته. ما ندخلش الحبس. شارعته وجبت له avocat. معليش الحاج. هذا غير قال لي viande hachée. ما تزيدش جبت كلمة viande hachée قدامي. كاشير. ما تروح sursis. لا كاشير ما نروحش. هاني يا حمال. الحاج سامحني. فتي عبد الحاج مبارك قالت لي على poulet farci، اقسم بالله غير تحرقت. لا. troisième degré حرقتها. ما ناكلش. ما تخليش المشاكل في راسي انا تاع انا اللحم عندي مشكل مع اللحم. ما تجبدليش اللحم. الله يسترك. روح ادخل الغار تاعك. روح ادخل. ادخل. crise. نيم على وليدي. وش فيك؟ ايش فيها سيدنا؟ وعلاه؟ عايزين الخير في هذا الوقت. وش صرالك؟ ريحيني قاعدة تشوفي فيا، نوضي جمعني نوضي. انا فشلت، شفتك فشلت خلاص. لا ما توجينيش من هاني مسلوخ، ما توجينيش. تقعد خويا. وي الخير وي. واش كاين؟ واش صرالك؟ هضر واش صرالك؟ القفة. وليدك شوف واش صرالك. واش بك يا يوسف؟ accident ما باليش، بعثو يا الحاج، بعثو قبل الصباح، هذا وين دخل؟ سلامة سيدي، واش كاين يا وليدي؟ واش كاين؟ وين راح؟ انا رحت ندير الخير. هذه خالتي خميسه عطاتني الخير على الصباح، عطاتني جملاين. أربعة اسمحي لي ندير الحساب على بالك يروح لي. رحت خديت لها شوية كروفات، شوية كابون، شوية بار. لا ما توجينيش انا ابويا، لا خليني يا سيدي. هكذا كان يبدل فيني ونتمشى في l'autoroute. خالتي خميسه غادي عليها مسكينه تبغيها مسملح. قدر دورت هكا يضربني السيمي طيرني في السما. كيف حالتي؟ سيبي تاع les conteneurs هذوك تاع السلعة تاع ال port ويطير كروفات. انا ما بغيتش كروفات في الارض، يلحسها الشيطان بعد ياكلوها. ياكل crevettes crevettes crevettes. انت ال sauveur تاع الكروفات. هايا mais بغيت نكذب كروفات. سيبي الاخر يحفز لي على دريت. واه يما يا وليدي يا يما. الله يبارك الله يبارك. شما هذه يدك السيمي، هذه السيمي ردة تاع السيمي تعقب عليك يقعد يدك هكا على يد كيما هذه والكروفات طايره في المهند انت بال ralenti، الكروفات طايره وتقول لك وداع وانت تتبع فيها في l'autoroute. تمسخر بيا يا يوسف. دراهم المراة، دراهم المراة وراه. ولا لا حبس عليا سيمي. ما تقوليش داهم السيمي، دراهم المراة. ازرب ازرب راح تبهدلني مع المراة، ازرب. هاني مريض. انا نعرفك وانت تعرفني. يلا بلا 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 تمسخر. يلا طلع دراهم طلع دراهم طلع، parce que السيمي تلاقيت معاه هنا وقال لي ما كاين والو. كنت هذاك كنت في l'autoroute انا. اعطيني طلع ناحية تريكو. شو؟ ناحية تريكو. واه من ناحية تريكو. اما ما فيها cicatrice. ناحية تريكو قلت لك. نحشم خاطي خميسه ما تكشفني. معليش كي تروح تعوم ناحية تريكو. ما قلتش ناحية قشك. ما في اسبانيا. يبقى دير روحك راك رايح تعوم مع خدتك خميسه مع راهم يتفرجوا في البحر، دير روحك رايح دير تشبايك. ناحية تريكو. ابويا حبوك. ناحية تريكو خاص نحيلك. صح نروح نحيه ونجي هنا. صاي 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 وين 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 يا سروال ما تصليش فيه. كافر صليتات. ناحية تريكو ناحية تريكو. ازرب ازرب تريكو ولا شرطك. طلع تريكو طلع تريكو. انا عارف شنو يدير. وقف وقف تريكو. انا على بالي، انا على بالي شنو يدير. ناحية تريكو. يا cicatrice. طلع يدك طلع يدك طلع يدك طلع يدك هكذا تريكو. داروهم لي في السبيطار السيروم. ماشي زيدني الدم، ماشي زيدني الدم. السارق دور دور منه دور منه دور. السارق كلب. هذا وشام هذا. قلت عليا على بالي كيما ابراهيموفيتش. سبحان الله. نعرف شاك دير انت. اقعد اقعد في الارض اقعد اقعد يا واحد السارق. زيد رامك اخميس هز. روحي روحي انت قاعد تعيش لك الكروبات هاو كربت خلاص. روحي. هكذا يوسف. زيد رحمك زيد رحمك. حتى هنا مازال. راكي تشوفي فيهم. كملوا كملوا كملوا. شدي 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 يا اخي انا نعرف شنو ندير معاك. تبهديل وجهك تبهديل. يعطيك الصحة يا يوسف، يعطيك الصحة. هزي قشك امشي امشي روحي دي المراة دي المراة. روحي المراة وندير عليك كيما وحشي، ندير لك بن الناظر هنايا. يوسف راني في ديالك مع بيقا. شكون بيقا هذا؟ بكا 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 قول له بكا، قال لك من بعد تلاقوا في الزشلة. l'affaire تاع التليفون هذيك مع بكا. ما عنديش تليفون ما عنديش تليفون. قال لك c'est bon بعد رجليك في. ما عنديش بالوله روح ما عنديش. كنت وين كنت؟ كنت نقرا الحاج. في المدرسة تاع الهندسة يا اخي. ايه. اوه الحاج اوه خايد كبير. مليون اللي خص تاع خميس. والله ما قدرت لهذا الدار على بالك هبلتني انت. ابراهيم ابراهيم. انا اروح وليدي. شفت خوك عرفته؟ شفت الروده تاع الكاميون اللي تاع الكروفات شفتها؟ عفست عليها عفست عليها. انا عييت والله ماني قادر. دبر راسك معاه. انا راح نرجع الدراهم تاع المراة وكي نجي انت والله ما نخليك قطعه تاع سروال يا الشر. سبحان الله العلي العظيم. راك سمعت؟ Well, everything I do, everything I do is anything I want. ها؟ كي نتنرفني نهضر هكذاك. والله لو كنت باغي ندير affaire انت دراهم ندير خميسه طردك دراهم. سمعتك انت تهضر بيكس وخصك كسرة ومرتك مسكينه هذيك جينا جولي وكاع ما عندهاش دراهم قلت نعاون خويا. عندك الزهر انا ماشي كيما بابا انا no violence. ابراهيم عاودنا وحده تاع the كوكو. راك سير؟ سير. سمع tourbillon سمع tourbillon. ايوا امينام عندك هذه عندك كوكو؟ عندك كوكو. سمع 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 سمع. كليب تاع Positive attitude like this. راك راكب في البابور. روح البابور. هيا صوب بك البابور روح. بالك كاين بالك كاين. والله ماني جاد. قطع اليوم يقطعك يقطعك قطعني مع النهار. لا لا ما ساكت. لا. شوف démonter لي démonter لي ما تغنيليش ما كاينش الغنى. عندك كوكو. démonter لي. دوكا مش عندك كوكو. الكوكو خلاص دوكا وقت الروبو. عندك pocket عندك كوكو عندك كوكو كوكو. اسمح لي يا. صح كاينه. يا سيدي ليها وحده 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 غير تما. ابو سافوس عينة هايتك لا.